الآن راح أثبت لكم بشكل قاطع إنه الله غير موجود. فهاي إيدي أمامكم. فيا أيها الإله، أنا راح أعطيك إنذار نهائي، اقطع هاي الإيد خلال 5 دقائق، فإذا قطعتها فأنت موجود، وإذا ما قطعتها فأنت غير موجود. حباس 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 اخويا، فين غادي؟ فين؟ كيفاش الله غير موجود؟ واش من نيتك اخويا؟ وكيهضر بكل ثقة النفس وكذا، الله غير موجود. واش من نيتك اخاي الصاد؟ واش انت مريض ولا مالك؟ هاد الملحدين اخويا، الملحد اللي حطك، واش ما كاينش الحكام؟ واش ما كاينش؟ ما تقولش لي حرية شخصية، ما كاين الحرية لا والو. شتي الحرية الشخصية فين كتوصل؟ شتي دابا فين كتوصل الحرية الشخصية؟ ها فين كتوصل والله العظيم. والله اخويا باز لك اخويا، والله تا باز لك. سير سير كمل نشوف هذا الخرج كيقول. هذا الحيوان يدعى الإنسان. كيفاش اخويا هذا الحيوان يدعى البشر؟ يعني حنا كتجمعنا كاملين حنا حيوانات؟ لا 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 لا، شوف خويا، انت بوحدك اللي حيوان، حنايا البشر الحمد لله. كيفاش هذا حيوان اسمه؟ واش هذا مريض ولا مالو؟ هذا الملحد هذا واش مريض ولا مالو؟ وهذا الحيوان يدعى قرد البونوبو. الإنسان بعيش 50 و60 و70 سنة، قرد البونوبو بعيش 50 سنة. واخويا شوف، بغيتي تشبهنا بالقروده سير شبه اختك، شبه راسك اخويا، حنا ماشي قروده. كيشبهنا بالقروده قال لك. وشكون قال لك باللي حنا البشر كنعيشوا 50 60 70 سنة؟ واش انت مريض ولا مالك؟ راه كاين اللي كيعيش اكثر اصاحبي، بحال هاد خونا هذا. انت شوف. هو أحد أكبر المعمرين بالمغرب إن لم يكن أكبرهم، محمد البواشري، 140 سنة حسب ما يرويه من أحداث تاريخية. شفتي هاد الكلب ولا ما شفتيش؟ ها شفتي؟ ها 140 سنة ما كيجمعها غير الفم، وراه كاين الناس كبار منه، راه غا هذا لقيت غير هذا وصافي في هاد اللحظة هادي. شفتي ولا ما شفتيش؟ الإنسان لما يكبر شعره بشيب، قرد البونوبو لما يكبر شعره بشيب. الإنسان بقضي فترة طفولته باللعب، ولما يكبر بتزاوج بالتقبيل والمداعبة والاحتضان. قرد البونوبو بقضي فترة طفولته باللعب، ولما يكبر بتزاوج بالتقبيل والمداعبة والاحتضان. اخويا راه كنت عارف بان الملحدين راه حيوانات، ولكن دابا تاكدت بانهم حيوانات وحمير ولكن الحمار راه في سمة الحي. المهم شوف الملحدين، باش اش هاد الافكار عند الملحدين؟ واش هو كيمشي يقرا لي انا الكتب ديال الملحدين اللي عندهم معلومات ماشي مزيانين، كيجي يطبقوا علينا؟ كيفاش القردة كتشبههم بالانسان؟ واش مريض ولا مالك الملحد اللي حاطك؟ الإنسان بيمشي على قدمين ويرى الألوان ويحمل أسلحة كالرمح والحجارة. قرد البونوبو يمشي على قدمين ويرى الألوان ويحمل أسلحة كالرمح والحجارة. الإنسان يستطيع التواصل بتعابير تظهر على وجهه مثل الابتسام، الضحك، السخرية، التوسل، الحزن. قرد البونوبو يستطيع التواصل بتعابير تظهر على وجهه مثل الابتسام، الضحك، التوسل، السخرية، الحزن. هاد خونا هذا والله العظيم الا راه هارب ليه ال réseau، حق الله العظيم. متى نعرف منين جاب هاد الهضرة، منين جاب هاد الافكار، منين؟ واش مريض في راس ولا مالو هاد خونا هذا؟ منين؟ شكون حطو؟ شكون جاب هاد خونا هذا؟ فهمناش هاد الخرا هذا منين جا. شتي فاش كتبع ولاد الحرام منين كتوصل؟ والله العظيم هاد خونا هذا بغيت نعرف واش كيحسب ليه هادشي اللي كيدير راه مزيان، واش هاد المحتوى اللي كيدير راه مزيان؟ راه ما مزيان ما والو، راه حتى شي واحد ما يدعمك، هو راه عارف بانه الناس كاملة غادي تحاربوا، فهمتي؟ واش انت كتشبه بنادم بالحيوان وبغيتي بنادم يبقى يدعمك؟ واش انت مريض؟ ياك بس صحابك بغيتي تبقى تمشى في الطريق يبقى يقول لك او خويا تبارك الله عليك المحتوى ديالك واعر ناضي، وراه ما كاينش هاد القضية هادي. راه انا واحد منهم، الا شفتك في الطريق راه غنتفل عليك، والله تا غنتفل عليك بالله. اش بغيتيني نقول لك؟ برافو عليك مزيان شبهتينا بالقراود تبارك الله عليك عشيري. راه ما كايناش هاد الهضرة هادي اخاي الصاد، ما كايناش. المهم سالينا من الموضوع ديال القرود، خلينا دابا ندوزو للفيديو اخر ديال هاد الشامبوليس هذا. أحدهم يسأل فضيلة السفسطائي. اخوت وحق الله حتى هاد خونا مريض بالله. دابا تخيل معايا هاد خونا هذا كيقول على راسو انه فاضل، قال لك السفسطاي. يا احدهم سال السفسطاي، حيت راه هو سميتو السفسطاي، قال لك احدهم سال السفسطاي. واش في اخبارك اخويا باللي انه شحال من واحد كيشوفك غير مريض اخاي السفسطاي؟ راه ما كيشوفكش بصورة فضيلة، كيشوفك بصورة حمار، بتقول لك حمق، بوالي بوبيز. ما علينا ما علينا، دابا خلينا نشوفوا داك خونا اللي سول الفضيلة السفسطاي، خلينا نشوفوا شنو قال لك شنو. هل سماع الموسيقى حرام؟ عزيزي السائل، سماع الموسيقى حلال ولا يوجد إثم في ذلك. لا لا تبارك الله عليك، شوف تبارك الله عليك، تبارك الله. شوف من هذا المنبر غادي ندفل عليك اخاي الصاد، اخي السفسطاي غندفل عليك. واش انت كتحرم اللي بغيتي، كتحلل اللي بغيتي، واش انت يا فقيه؟ وراه انت غير سفسطاي كلب قرد شامبوليس، ما عندكش الحق تقول حلال ولا حرام. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ اخي السفسطي، سماع الموسيقى حلال. شوف اخوت، ما تبقاش تسمعوا اش كيقول لكم هاد خونا هذا، العار راه والله العظيم غير كيخربق، وحق الله خوتي لا غير كيخربق، راه الهضرة ديالو كاملة ماشي حتى لتماك، راه غير ملحد يعني حمار ما كيعرفش شنو كيقول، هي كينهق. فإطلاقا لا يوجد أي دليل لا بالكتاب ولا بالسنة يدل على تحريم الموسيقى. ياك اخويا، انت بتقول انه ليس هناك اي دليل بان الموسيقى حرام، ياك، ولكن ما كاين حتى شي دليل بانه كيقول ان الموسيقى حلال. كاين ولا ما كايناش الخوت؟ دابا 1-1 صافي، سالينا، سدت مادام ايها السفسطاي. والأصل في الأشياء الإباحة، بل وإذا كان هناك حكم في سماع الموسيقى فسيكون سماعها واجب على كل مسلم. او خوت، شو على خبر، واو على خبر شحال زوين. قال لك الموسيقى حلال واجب حلال على كل مسلم. واو على خبر. شوف خوت، عذروني بزاف، هاد القناة ما غاديش نبقى نبوستي فيها الفيديوهات، غادي نمشي نتمزك اخوتي الموسيقى، حتى انا ما كنتمزكش بزاف، واسمحوا لي بزاف اخوتي، oui سمحوا لي والله سمحوا لي. وهاد الكلب والحمار والسفسطاي والشمبوليس وبويز بويز، واش كتفكر بخيرتك اصاحبي؟ واش مريض ولا مالك اصاحبي؟ كيفاش سماع الموسيقى حلال؟ واش كتحلل اللي بغيتي كتحرم اللي بغيتي؟ واش انت مريض ولا مالك اصاحبي؟ واش انت مريض ولا مالك؟ ابقى راه ما كنبغيش نخطي اصاحبي، والله ما كنبغي نخطي بالله. صاحبي الصوت ديالي مشى ليا، تبحيت اصاحبي، ولا تتبحيت بالله. عمرك شفت شكل ابليس؟ ايه شفتو، انا شفتو، انا صراحة شفتو، وانتم كاملين شفتو اخوتي. ها هو هذا هو وجه ابليس، ها هو انت اللي كتهضر اصاحبي، انت هو ابليس، انت هو ابليس والعياذ بالله. ولكن سير شوف، سير كمل نشوفوا ابليس اللي قلتي اخويا السفسطاي. ما توريناش التقليدي، ورينا الاصلي صافي، ورينا الاصلي. طيب الآن راح تشوفوا هذا هو شكل إبليس. اوه هذا هو ابليس. اوه طلعت عنده اللحية حتى هو مسخوط، راه ما ساهلش. ها عنده الكرش حتى هو، ناري صدق كياكل ولد الحرام، صدق ابليس وكان مع راساتو. وذلك بحسب ما تخيله المسلمون في عام 1582. يا أخي مش عارف، كأنه طلع cute، حتى طلعوا عقرونه شو مهضومات. الله ينعلك يا حمار، ايه بتقول هاد الخرا؟ واش كتقول اصاحبي؟ كيفاش cute اصاحبي؟ كيقول على الشيطان cute. المهم هاد الكلمة ديال ال cute اخوتي ما تبقاش تقولوها بعضياتكم صافي، حيت هاد الكلمة هادي قالها الابليس. يعني اي واحد قلت ليه نتايا، قلتي ليه انت cute، يعني كتقولوا انت الشيطان. هاد الكلمة ديال cute حيدوها من القاموس صافي. ماما خوت، خلينا نشوفوا اخر فيديو ديال هاد البوبيز. الان راح اثبت لكم بشكل قاطع انه الله غير. الله يلعنك يا اخ، يا خرا، حاشاكم اخوتي. الله يلعنك يا حمار، يا ملحد، يا حيوان، يا بوبيز، يا الصعلوك، يا الكلب، كيفاش اصاحبي الله غير موجود اصاحبي؟ واش مريض؟ واش حمار؟ ايه بتقول انت يا خرا؟ ايش بتقول؟ هذا الكلام هذا اللي بتقول انت والله العظيم مو طبيعي، والله العظيم مو طبيعي. يا ويلتك يا ويلتك. فهاي ايدي امامكم، فيا ايها الاله انا راح اعطيك انذار نهائي، اقطع هاي الايد خلال 5 دقائق، فاذا قطعتها فانت موجود، واذا ما قطعتها فانت غير موجود. هي راه باينة، حاجة باينة اللي قلتي لي الله يقطع يدي، يقطع يدي دابا ما يقطعلكش يدك دابا، فهمتي؟ ما يقطعلكش يدك دابا، وانما يقطع لك مع مرور الوقت. يعني مع مرور الوقت تقدر تجيك شي حاجة طيح لك يد، شي حاجة على يدك تقطع لك. اما الحين راه حاجة باينة، الملحد ديال الخرا. ما مخوت، شوف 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 هاد الملحد هذا او هاد الكلب او هاد الحيوان هذا خلاني انني نتعصب بزاف في هاد الفيديو هذا، وانا ما غادي نسمح ليه لا الدنيا الاخيرة، حيت راه تعصبت وتبحيت والله خوت حق الله حتى تبحيت بسبابه. شوف راه الصوت ديالي غادي يجيكم غريب شوية، فهمتي؟ يعني شحفت ديال بصح والله حتى شحفت اخوت بالله. شوف خوت، هاد الفيديو غادي يكون سالا هنايا، انا ما غادي نزيد حتى شي حاجة. شوف انا ما غادي نقول حتى شي كلمة. تهلاو اخوتي، تهلاو، الا زدت دقيقة واحدة غادي نصدق دير شي حاجة. تهلاو اخوتي.